السلام عليكم. اليوم قررت نحط لكم فيديو اللي غتكون اول فيديو غادي نحطها في يوتيوب على ود لي دوموند ديال الدراري. بغاو يكون زعما واحد لو كور غراتوي ديدي ا تو الموند، لاي واحد يقدر يستافد منه. يسوفي باش يدخل ليوتيوب، وغيكون ان كور تري سامبل و en même temps complet اللي غتقدروا تفهموا فيه كاع لي باز ديال تريدينغ من ا حتى لزد. وغادي نحاول في هذا الفيديو ندير انتروداكسيون، مقدمه على التريدينغ اللي غتكون سامبل، وغادي نحاول نشرح اون جينيرال. ابخي ا ترافير لي كيسيون ديالكم غادي نتبازا على لا بلوبار اللي يتفاهموا على واحد لا كيسيون او لا كيسيون لا بلو ريبيتي هي اللي غادي نجاوب عليها في لي فيديو الجايين ان شاء الله. مي غادي يكون كور كومبلي كيف ما قلت لكم. اون كومونس، نبداو على بركه الله. Alors, qu'est-ce que c'est que, ou bien, qu'est-ce que le trading? Alors, donc, le trading repose sur l'un des plus vieux principes commerciaux au monde. يعني, le trading كيتبازا على واحد لي برانسيب قدامين نورمالمون في الكوميرس في العالم. acheter au plus bas et vendre au plus haut، يعني نشريو من لي بري يكون au plus bas يكون لتحت، ونبيعو من لي البري يكون الفوق. alors que pouvons-nous acheter et vendre sur les marchés financiers؟ يعني شنو نقدروا نبيعو ونشريو في لي مارشي فينانسي. تخيلوا باللي نتوما دخلتوا لواحد السيرفاس، لواحد ماغازان ديال طونوبيلات باغ اكزومبل، ولا اجونس ايموبيليير ديال لي زابارتمون اكسيتيرا. تلاقيتو مع دي زاشتور، مع واحد باغي يشري، او لا نتوما كنتو باغيين تشريو، وكاينين اون فاس ليكم دي فوندور اللي هما باغيين يبيعوا ليكم، ou vice versa. Dans le cas où vous vendez des voitures par exemple, des appartements، اي حاجه غادي تبيعوها ولا غادي تشريوها، يعني كاين دي زاشتور وكاين دي فوندور. sur les marchés financiers، يعني في هاد les marchés financiers c'est la même chose، c'est pareil. يعني كيف vous pouvez être soit acheteur ou vendeur، يعني تقدر تكون acheteur تقدر تكون vendeur، sauf que vous échangez au choix. يعني غادي يكون عندكم لو شوا باش تبيعوا وتشريو كاع اللي كاين في لابورس اللي نقدروا نبيعوه ونشريو. الوغ شنو هما؟ هو باغ اكزومبل الدولار، ياك achat ou vente ديال الدولار، او كاع لي دوفيز، الدولار، الاورو، الين الجابوني، الباوند ديال لونجلتير. المهم كاع هادشي تقدروا تبيعوا فيه وتشريو. كوم تقدروا تبيعوا دي زاكسيون دونتربريز باغ اكزومبل رونو، ابل، فيسبوك، توتال اكسيتيرا. يعني كاع لي زاكسيون اللي كاينين. لي زانديس شنو هما سي ان بانيي داكسيون كوم باغ اكزومبل لو كاك 40 ديال فرنسا، ريغروب يعني كيتكون من كثر من 40 غروس اكسيون فرونسيز، يعني كثر من 40 شركه فرنسيه يعني غروس الشركات الكبار اللي هما رونو et tout total. Le DAX par exemple pour les 30 plus grosses allemandes، يعني grosse entreprise. سمحوا لي على ود الانترودكسيون حيت درتها بالزربه. الشركات الكبار 30 او بلس شركه كبيره اللي منهم مرسيدس، فولكسفاغن اي تو، كاينين في لو داكس. الناسداك ودو جونز اللي هما دي زانديس امريكيين، وهما مجموعين فيهم الا بغيت تقولوا بحال ماكدونالد، بزاف ديال الشركات اللي كاينين. المهم هادشي نحاولوا ندخلوا في لي ديتاي. alors pourquoi investir en bourse؟ يعني علاش غادي نانفيستيو في لا بورس؟ لا raison principale est que c'est une source de revenus illimité. يعني كاين واحد الريفوني illimité، كاين واحد السيوله ماليه illimité. chaque jour كاين
5200 milliards de dollars اللي qui s'échangent sur les marchés. يعني كتبادل كتخرج كتدور ديك السيولة في le marché contre 2000 milliards par an et non pas par jour, c'est par an. Le marché automobile, donc les marchés d'automobile. On a donc tout un intérêt à investir en bourse pour récupérer une petite partie de cet énorme gâteau. يعني حنايا عندنا الفضل باش نانفيستيو وناخدو واحد لا بارتي من هاد لو غاتو. سماو غاتو حيت سي فريمون ان غاتو ملي غادي تفهموه، راه ماشي شينويه هاد الشيء هذا، ماشي شي حاجه اللي كومبليكي بزاف، غادي تعرفوا بلي سي تري تري سامبل. Alors, on va commencer. غادي ندخلو دابا. نتوما فهمتوا en général c'est quoi le trading. غادي نمشيو للمارشي اللي غادي ناناليزيو فيه نديرو une analyse technique.